bien 440 euros. 88 ألف ريال هي 4400 درهم ou bien 440 euros. هانتوما لا افتكرتش امين يا ربي شكرا. دونك هادي فيها سنيسلات الشوبار مع هاد يعني بوندونتيف ديال جاكوار دايره 4400 درهم هي 88 ألف ريال 4400 درهم بيان 440 اورو. كاينه هادي دايره 2100 درهم هي 2100 درهم بيان 200 يورو. فوالا شوفوا معايا البوندونتيف البنات تري شيك شي حاجه جديده بوغ لا بروميير فوا اللي كنعرضها لكم. دونك فوالا 2100 درهم ou bien 200 يورو 210 اورو اللي هي 2100 درهم. بشرى حرادوي حبيبتي كاين موجود. دونك 2100 درهم ou bien 200 يورو 210 اورو اللي هي 2100 درهم 42 ألف ريال. فوالا شوفوا معايا البوندونتيف تري شيك البنات في هاد البيكور وسط منو لا باغ. دونك هادي دايره 42 ألف ريال. كاينه هادي بوغ لي بتيت في لي بيبي فيها هاد لو بتي نونوس كتبقى لكم ب 1100 درهم 22 ألف ريال 1100 درهم بيان 100 يورو. حسنا حجاب حبيبتي هادي دايره 2300 درهم 46 ألف ريال 2300 درهم هي 46 ألف ريال 2300 درهم بيان 230 اورو. 1100 درهم هي 42 ألف ريال 1100 درهم بيان 100 يورو. 1100 درهم 22 ألف ريال 1100 درهم 1100 درهم 1100 درهم 1100 درهم ou bien 100 يورو 110 اورو. فوالا سلام رهاب. بغيت نعرف بشحال براسليات 3 ان شاء الله فاش نهبط المغرب غادي نجي عندكم. مرحبا ليتيسيا بن حبيبتي. بالنسبه لهادو بثلاثه بيهم كيبقاو ليكم 13700 درهم هي 1,74 ألف ريال 1,74 ألف ريال هي 13700 درهم وبيا 1360 يورو 1,74 ألف ريال. بالنسبه لهادو بثلاثه بيهم 13700 درهم. فوالا دونك اونصومبل شحال داير النصيره حبيبتي؟ لونصومبل كامل داير 13700 درهم فيه لي بوكل لا شيبوندونتيف هي هادي ديال فيرزاتشي لا باغ اي لو براسلي. دونك لونصومبل كامل داير 13800 درهم 1,70,000 ريال. مريم حبيبتي عندنا اللويز مي كاين في سنيسلات وكاين في خاتم و جو بونس براسلي. بالنسبه لي بوكل الا بغيتي دوزي الواتساب نخدموهم ليك سور كوموند. مرحبا فوزون بري ليتيسيا حبيبتي مرحبا الف مرحبا غتشرفينا بالزياره ديالك. دونك هاد سنيسلا كيف قلت 1100 درهم هي 22,000 ريال ديال لو نونوس. كتبقى ليكم هادي ديال تخطيط القلب شوفوا معايا دابا ب 1200 درهم 24,000 ريال 1200 درهم 24,000 ريال هي 1200 درهم ou bien 120 اورو 110 اورو اللي هي 1200 درهم 1200 درهم ou bien 120 اورو 1200 درهم 1200 درهم ou bien 120 اورو 120 اورو اللي هي 1200 درهم 24,000 ريال. Bonsoir ma belle, très jolie pendenture, je te souhaite une bonne journée et bonne continuation. Merci Nasser à toi, à toi également ma chérie, il est sec. Raja Chikhawi, merci Habibti. Donc هاد يعني لا شي بوندونتيف دايره 1200 درهم هي 24,000 ريال 1200 درهم ou bien 120 اورو 120 اورو ديال تخطيط القلب. دونك فوالا دونك عندنا حتى هاد السنيسله فيها هاد التاج دايره 900 درهم هي 18,000 ريال 900 درهم 190 يورو اللي هي 900 درهم 18,000 ريال 900 درهم 190 يورو اللي هي 900 درهم 18,000 ريال 900 درهم 190 يورو 900 درهم 900 درهم 190 يورو اللي هي 900 درهم. Bonsoir combien le gros bracelet
كوفو بورتي. خديجة جناتي حبيبتي النبالة دايرة 9900 درهم، 190 ألف ريال. 9900 درهم. فوالا بوجودكم فاطمة بالبوج معا الحمد لله. اللي اختك زين ديالي توا صافا كيف بقيتي كلشي على خير. دونك بالنسبة لهاد السنيسلة دايرة 900 درهم، هي 900 درهم وهي 18 ألف ريال. كاينة هاد السنيسلة دونك دايرة 2100 درهم، هي 42 ألف ريال، 2100 درهم و بيان 200 يورو، 210 أورو اللي هي 42 ألف ريال. 2100 درهم، 2100 درهم بيان 200 يورو، 210 أورو. خديجة جناتي حبيبتي اونورو 980 يورو، 990 أورو بالنسبة لهادي. 990 أورو. سلام اختي بغيت نشري الخاتم عندك الخطبة. ايمان حبيبتي مرحبا مرحبا حبيبتي. شوفي اي موديل بغيتي، كاين هذا اللي لابسه لكم انا داير 3300 درهم، 66 ألف ريال. كاينين دوطخ موديل، اي حاجه بغيتيها مرحبا. فاطمه المنصوري حبيبتي صافا لاباس عليكي، توحشك الخير وربح حبيبتي. ليلى اختك الحمد لله ليلى اختك. دونك بالنسبه لهاد السنيسله كتبقى لكم 900 درهم. تسعمية درهم اللي هي 18000 ريال. جو بري خديجه حبيبتي. دونك هادي كتبقى لكم 2100 درهم، هي 42000 ريال. فيها كما كتشوفوا معايا الناس السلسله ديال الغورميت. دونك فوالا ايمان هانتي كاين هذا وكاينين لي موديل الاخرين. دوزي غير الواتساب صيفطي لينا ميساج ونوريوك كاع يعني اللي كاينين. دونك بالنسبه لهاد السنيسله دايره 2100 درهم، هي 42000 ريال، 2100 درهم بيان 200 يورو، 210 أورو. 2100 درهم. خليك لي فاطمه المنصوري عويناتك اللي فنين حبيبتي ليلى خطيك. دونك بالنسبه لهاد السنيسله 2100 درهم، هي 42000 ريال، 2100 درهم بيان 200 يورو، 210 أورو. هانتوما 42000 ريال. كاينه هاد السنيسله فيها لانفيني مكتوبه فيها يو اند مي. فوالا هاهي هنا يو مي. ناديه مروان حبيبتي والله ما عرفت شنو هذاك اللي قلتي لي. دوزي الواتساب سوليهم يسهل عليك اختي. امين يا ربي. دونك بالنسبه لهاد السنيسله دايره 1400 درهم، 28000 ريال، 1400 درهم بيان 140 أورو، 28000 ريال هي 1400 درهم، 1400 درهم بيان 140 أورو، 28000 ريال هي 1400 درهم، 1400 dirhams. Vous avez de belles choses, vous êtes au Maroc. خديجة جنتي وني فاس حبيبتي. دايوغ ميرسي لليختك. كاين هذا خويا هشام اللي لابسه داير 3300 درهم. نورا بوجودكم فاطمه الزهراء حبيبتي. كاين تبيني لي دوك ثلاثه نشوفهم. فاطمه المنصوري مرحبا حبيبتي. هانتي ها هما ثلاثه. دونك ثلاثة بيهم دايرين 13700 درهم اللي هي 1,074,000 ريال، 13700 درهم. كاينه البلاصات لو سوسوار شوفوا معايا داير 9300 درهم، 9300 درهم ديال الرافينيتي طويل بالنسبه للبنات اللي دايرين لي فولار. دونك هذا كيجي باين بيان سور. حتى بالنسبه للبنات اللي كيبغيو بحال نقولوا الناس الكبار جوج فوحده، هذا يعني كيدور على العنق، كتجي سنيسله هكا وعاد تحت منه. جو باسري ان شاء الله كون جو سيري او ماروك. مرحبا خديجه جناتي حبيبتي غتشرفينا. وهي نشوفوا الموديلات اللي عرفتك. رجاء ازيد دايوغ ميرسي بور البارطاج. بون بالنسبه للمارياج جو بونس كو اللايف ديال افونتيير ولا غير مؤخرا عرضناهم ليكم، دونك ما يمكنش اشاك فوا نعرضوهم. غدوزي غير الواتساب صيفطي لينا ميساج ونوريوك كاع لي موديل اللي كاينين. دونك هاد السوتوار داير 9300 درهم، 186,000 ريال، 9300 درهم بيان 930 أورو اللي هي 930 أورو. بالنسبه لهاد السنيسله اللي لابسه لكم انا الحضور دايره البنات 10500 درهم مع الدبلونه ديالها. دونك كتبقى لكم هاد السنيسله 1,010,000 ريال. حجر فيه نو فيه حجر بيض وحمر وخضر. هانتي هنايا خضيضره وهنايا حميمره، وهادو اللي هكا دايرين الدوائر هما اللي فيهم الحجر بيض. كاينه هاد السنيسله دايره 900 درهم، هي 900 درهم واللي هي 18000 ريال.
900 dirhams bien 90 euros 900 درهم 18000 ريال 900 درهم bien 90 euros 90 اورو اللي هي 900 درهم اللي هي 18000 ريال 900 درهم bien 90 euros اللي هي 900 درهم 18000 ريال 900 dirhams bien 90 euros 900 euros 900 dirhams bien 90 euros. السلام عليكم. فتبزرة حبيبتي كاين من 2200 للفوق. الله يبارك فيك نزهة العايدي. روزانا واش اختي هاد روزانا شوفي 900 درهم هي 900 درهم 18000 ريال 900 درهم هي 90 يورو ديال تروكس برو ولا من الجهه الاخرى ديال 900 درهم 18000 ريال السلام عليكم. 900 درهم اخيتي منين جيتي من شارع وفاء واش من الجهه ديال تروكس برو 900 درهم هي 90 يورو اللي هي 900 اورو 18000 ريال ايوا زيدي اخيتي زيدي وغادي تشوفي اون باس معاك حنا من الجهه 900 درهم هي الفوقانيه 90 يورو 90 اورو اللي هي 18000 ريال شتي هذوك مالين 5 دراهم غتزيدي عليهم وغادي تلقاي كاش بليس غادي 900 درهم هي 90 يورو ياك وزيدي زيدي غادي تشوفي الفوق نعم، الشارع اللي من فوق. الفوق كتلقاي مالين الريستورات بجوج راهم اون فاس 900 درهم هي 18000 وزيدي ريال عليهم اخيتي هي زيدي بحال غادا للطريق فرو لا حدا كاش بليس كاينه بالضبط بالنسبه حنا. شوفوا ماشي معايا وفا كاش بليس ماشي هذيك وفا كاش اللي حداكم اختي دونك كاينه هاد كاش بليس هي من الفوق ماشي من التحت البابيون وسط من هاد لو سيركل حنا كاينين سنبوعه حبيبتي حنا كاينين في فاس بالضبط في شارع الوفاء حي نرجس طريق صفر في مدينه فاس ألفين درهم 2000 درهم بيان 200 اورو اللي هي 40000 ريال 2000 درهم 40000 ريال 2000 درهم بيان 200 اورو فوالا في هاد البوندونشيف تري شيك اي كيما كتشوفوا كتبقى لكم 2000 درهم 2000 درهم بيان 200 اورو 40000 ريال دونك شوفوا معايا تيسنسل ديال الخميسه رفيان حبيبتي كون غير طلبتي شي حاجه وحده اخرى وفرانس بلوتو كون لقيتيها وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته مرحبا دونك بالنسبه لهاد السنيسله هانتوما شوفوا معايا دايره 1500 درهم كتجي تري شيك وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته مرحبا 1500 درهم بيان 150 اورو اللي هي دونك هانتوما 30000 ريال 1500 درهم كوموند بني ملال بيان سور فتنزل حبيبتي كنديروا لا ليفريزون بارتو او ماروك فين ما كنتو في المغرب كتوصلكم لا كوموند حتى لدار عندكم لا ما كتحتاجوش تخلصوا والو لا ليفريزون دونك فوالا 1500 درهم بيان 150 اورو اللي هي 150 اورو 30000 ريال 1500 درهم بيان 150 اورو 150 اورو 30000 ريال فوالا انا كنشوف لي لايف ديالكم كنقول واش دونك شوفوا معايا سنيسله مرحبا هانتوما خميسه صغيره مع هاد السنيسله ديال الشوبار دونك 1500 درهم هي 30000 ريال 1500 درهم بيان 150 اورو 150 اورو اللي هي 1000 شي غزال جا فيقني دابا والله الا فداء مرحبا بك حبيبتي كاين هاد لو براسلي 1800 درهم هي 36000 ريال 1800 درهم ou bien 180 euros 180 euros اللي هي 1800 درهم دونك فوالا 1800 درهم هي 1800 درهم دونك 1800 درهم مانيش سامبلي ما كيتكسبش كيف نزيد من الجاز هادو براسليات ونزيد من الجاز 1800 درهم هي 1800 درهم بيان 180 اورو 180 اورو 36000 ريال شوفوا معايا البوندونتيف تري شيك هو قياس
1800 درهم هي 1800 درهم بيان 180 اورو. هادشي علاش هما 1800 درهم بيان 180 اورو 180 اورو. لازم تقلب من هادشي غيولي بدو قدام. ديريهم ثلاثة باش يبانو لك في يديك. كاينه هاد السلسله 1800 درهم 1800 درهم بيان 180 اورو. دونك هانتوما ومخرمين من الداخل. انا عندي وحدين 1800 درهم 1800 درهم وبيان 180 اورو 180 اورو. 1800 درهم 1800 درهم ou bien 180 euros 180 euros. 1800 درهم هي 1800 درهم ou bien 180 euros. لا واعطيني داكشي كله بحال بهذا. 1800 درهم 1800 درهم ou bien 180 euros. هذاك الشيء خيتي غنسى تما غنولي نعرض داكشي. عقيم ما كينصحش. حاطينه هنا زنق الله ما عرفتش شكون اللي دخل الله. دونك بالنسبة لهاد لاشين دونك 1700 درهم 34000 ريال 1700 درهم بيان 160 يورو 170 اورو اللي هي 1700 درهم 34000 ريال 1700 درهم بيان 160 يورو. زيدي الثالث 1700 درهم يساري في يديك اختي يساري. ايوا انت كتبركي على يديك انت يا 1700 درهم بيان 160 يورو 170 اورو. ساريهم هي في يديك انت شي كيخرجوا ياك شويه ياك شويه. 1700 درهم 34000 ريال 1700 درهم بيان 160 يورو. 1700 درهم 1700 درهم. ما نصوركم واش كتشريو شي حاجه عندكم بيان سور رجاء. مرحبا حبيبتي. دونك بالنسبه لهاد 1700 درهم 34000 ريال 1700 درهم بيان 160 يورو 170 اورو اللي هي 34000 ريال. 1700 درهم بيان 160 يورو 170 اورو. هذا هو العبار ديالي 34000 ريال اللي هي 1700 درهم. ديالنا حنا هذاك زايد غير المرا. فوالا كيتسدوا لو بغيتي مع هاد العاد. بحال عندي الخوت كاينه هاد السلسله. شوفوا معايا البنات السلسله ديال الحصيره صحيحه فيها هنايا هاد لي بول كتبقى لكم 7200 درهم دابا سبحان الله الناس 144000 ريال. ديالي بحال هذا عندي هادشي معمر 7700 درهم اللي هي 144000 ريال 7700 درهم ديال 560 يورو. 7100 درهم 144000 ريال 7200 درهم ديال 720 اورو. 720 اورو 144000 ريال 7200 درهم ديال 720 اورو. Voilà, 7200 dirhams ou bien 720 euros. Donc voilà. واللي براسلي دابا بحال اللي خدا فوق 7200 dirhams, bien 720 euros. 7200 درهم هي 720 اورو. 144000 ريال هي 7200 درهم بيان 720 اورو. كاينه هاد السنيسله دايره 1300 درهم 26000 ريال 1300 درهم بيان 130 اورو. احسن انا براسلي ما كنلبسهمش على بداك الوقت دايره لهم 1300 درهم. المشكله كتاخذ واحد الوقت كتبغي تبدل كتلقى 1300 درهم اللي هي هادو هما اللي قيس فيه كاين ثلاثه بغيتي نعطيك جوج نعطيك جوج ماشي مشكل. 1300 درهم. وزين نقول لهم لي بري ديالهم هما راه يشوفوا عاوتاني يناسبهم من ناحيه
دونك هانتوما سامر وما يكتشف. نشوف لك جوج شوف ثلاثة. جوج وشوف هي وشوف اللي دونك هانتوما كيجي تري شيك بالنسبه لهاد التنيسله 1300 درهم بوندونتيف اي فيكس فلاشين 12000 ريال ثلاثة. هانتوما 26000 ريال 1300 درهم هي 26000 ريال 1300 درهم بيان 130 اورو اللي هي 26000 ريال سمعوا الثمن باش تشوفوا واش الناس كاين شو جوج بيكون دابا نعرف انا من الثمن. ولكن هادوك اخيتي شوف هادوك شي حاجه د العواطه اشتري عاود تا هما راه غير الثمن اخيتي مبتدئين. ديال المعقول الله عليك دونك 1300 درهم هي 26000 ريال شي ها هو الثمن. هذوك ثلاثه بيهم. ثلاثة. اللي كيجيب لنا دونك. عندك كدير معاه مزيان كنليفريوهم حنا في المغرب كامل ماشي راني عارفه حتى حنا راه بقى صغير 1300 درهم بيان 130 اورو اللي هي 1300 درهم 26000 ريال 1300 درهم داك اللي كاين. عطيه هذاك شنو كتاخذ وقول لي الثمن ديال هذاك. 6400 درهم دونك هانتوما بزاف ماشي بارد اللي كاين لا ما عندناش. هذا تا هو كيتحل مزيان 7000 درهم هذا باين دونك فوالا 1300 درهم بيان 130 اورو 1300 درهم بالعكس هاد الحاجه راه عندي فين 1300 درهم هي 26000 ريال. السلام عليك غير تعافاك سلسله الفراشه ابو خوله. هذه اللي لابسه لكم هنا دايره 2300 درهم 2300 درهم بيان 230 اورو 230 اورو 2300 درهم هانتوما. السلام عليك غيتا. دونك غيتا حبيبتي 2300 درهم 46000 ريال 2300 درهم بيان 230 اورو دونك فوالا هي 46000 ريال. هي جواب في يديها جواب مزيان. هادشي راه ثقيل هذاك راه 35 درهم كاينه فيهم هذوك راه ماشي شريت ما كنبدل صحيح عاوتاني نشوفوا ما قلت لكم مع المبتدئين صافي فوالا. عاود تشجعهم. عرفتي هادشي هذا راه كنديرو حنا بالمعقول راه ما كنديروش دونك كما كتشوفوا معايا هاد السلسله كتبقى لكم كومون فيغ كوموند ديس باين حبيبتي. هانتي غادي ديري سكرين لارتيكل اللي يعجبك غتصيفط لينا في لاباج فيسبوك اللي ديجا ايبانغلي في لي كومونتير 0661 72 24 79 كتشوفوا اللي بغيتي وكدوزوا الواتساب كتخليو لينا لي كوردوني ديالكم فيهم سميتكم كنيتكم لادريس نيميرو التليفون وبهاد الطريقه هادي كتوصلكم لا كوموند حتى للدار عندكم. كلشي دايز دونك فوالا. زويونين. دونك بالنسبه لهاد سكينه حبيبتي ربي